ترجع حلوة كثير، حلوة. الله، ايمن فاكهاني عم بيسجل هدف سوبر رائع بهيدي KSA بالهجوم. اسامة على التنفيذ، اسامة بيلعبها حلوة. الله عليك يا اسامة، برافو يا اسامة. واحد علي، علي بال box الى ال out لعند علي احمد. الله عليك يا علي احمد، الله، هدف سوبر رائع ايضا من علي احمد الصديق. يلا يا ابطال، اسامة على التنفيذ حاليا، اسامة عم بيسدد. الله الله الله، برافو يا اسامة، تسديده ولا اروع من اسامة، رائعة جدا. برافو يا زياد، عم بيخلص حلو كثير، تمريره حلوة، يلا جيسون، جول! هدف لمصلحة KSA. جيسون عم بيسجل بهيدي اللحظات، برافو يا جيسون، هدف رائع جدا، هدف جميل جدا لمصلحة KSA. اذا جيسون عم بيسجل هدف رائع جدا، اصبحت النتيجة 6-5 لمصلحة KSA، النتيجة 6-5. برافو يا جيسون، شوفوا امه لجيسون فخورة فيه، فعلا فخورة فيه بهي اللحظات لجيسون، وطبعا فخر كبير. الشوط الاول 5 دقائق خلص.